السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وبالف خير. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الطبق اللي هو فردي ديال البايلا بواحد المكونات اللي متوفرة في اي بيت بالطريقة ديالي انا. ولا عجبكم la vidéo ديال اليوم، كيف ديما ديروا j'aime واشتركوا في القناة عالم سعاد وبارطاجوا مع الاصدقاء والحباب ديالكم. نمشيو للمقادير وطريقه التحضير. هاد المقادير اللي غادي نعطيكم اليوم اللي عندي متوفر في الدار، يعني شوية شوية من الحاجة. عندي واحد زلافه ديال الروز، عندي الفلفله شوية من الخضرة وشوية من الحمراء والصفراء، فلفله حلوة بالطبع. عندي واحد الجزره مقطعه petits morceaux، البصله مشلضه، واحد شوية جلبانه وجوج وريقات ديال الرند، واحد الصدر ديال bébé شوية تا هو منه مقطع. عندي الگامبا اولا الكروفيت تا هو شوية جبته من الفريغو. عندي الكالامار تا هو شوية بزاف كاع شوية المهم شوية شوية من الحاجة. عندي واحد الكاس ما عمرش، ماشي كاس العنبه، الكيسان الصغار، شوية ديال الملحة، المهم على حسب الذوق الملحة. عندي شوية القزبر ومعدنوس، واحد المعلقة ديال الفلفله حمراء، ومعلقة ديال الخرقوم البلدي، شوية الهريسه راه كتجي زوينة، واحد نص معلقه ديال البزار، 3 الفصوص ديال الثومه. هادو هما المقادير اللي عندي. المهم شوية شوية من الحاجة. درت البصله هي الاولى كتشحر، هاد البايله اليوم انا غنطيبها في الكوكوط، انا خرجت على القاعدة. غنزيدو الملحة، ندير دوك الوريقات ديال الرند باش يطلقوا النسمه ديالهم باش نحيدهم. نزيدو الفلفله، الفلفله بجميع الالوان ديالها، الالوان نخليهم يتشحروا. خليهم يتشحروا لينا شوية. شحرت لينا الفلفله بالالوان، شو على منظر عطات. نبقاو تنشحروا فيها كيجيو الالوان زوينين بزاف. هي البايله كيكون فيها الزعفران الحر، وانا اليوم انا الزعفران ما عنديش، ما درتوش انا اليوم، درتها بالطريقة ديالي انا، بايله بالطريقة ديال عالم سعاد. غادي ندير الخضرة ديالي. ملي تقلى ليا شوية هاد الفلفله، دابا غندير الروز حتى هو يشرب شوية هاد الزيت. ندير الروز نحركو حتى هو باش ياخذ هاد نساجم مع هاد العناصر. نزيد خيزو جزر جلبانه، ندير الدجاج حتى هو راه مقطع petits morceaux دغيا تيطيب. نزيد الكالامار. نحرك هادشي كله مزيان. الكروفيت اللي ما زدتوش نخليه هو الاخر. في هاد الوقيته فاش كنشحر هاد الخضرة وهاد الشيء كله الروز، كنكون تندير الماء تيغلي باش يساعدني دغيا يطيب ليا الطياب ديالي. الماء ها هو غلا، دابا غادي نزيد الماء باش نزيد العطريه ديالي. هو بالنسبة للقياس ديال الروز ديال الماء كناخذوا مثلا خدينا زلافه ديال بحال اللي درت اليوم، زلافه ديال الروز كنديروا جوج زلايف ديال الماء. دابا نجيب العطريه، العطريه كاملة، الثومه، كلشي نجيبوه. مركز الطماطم تا ما عنديش اليوم، ما درتوش، ماشي مشكل، اللي كاينه هي ملي كتسمى بايله هي البقايا اللي عندك متوفر هو اللي نستعمل. يغلى لينا شوية الروز ونقصو على البوطه ونخليوه على بوطه مهيله. الروز دغيا كيتشرب ديك المرقه، والخضيره حتى هي راه مقطعه طريفات صغار دغيا تيطيبوا، كلشي تيطيب دقه واحدة. دابا غتغلى ليا، غادي نرمي داك الكروفيت ديالي صافي ونخليها. ملي بدا الروز كيغلي لينا، دابا غادي نزيد هاد الكروفيت اللي عندي، ها هو نزيدو ونحركو واحد التحريكه ونغطي عليه، ماشي نسد، نغطي عليه ونقص البوطه مزيان ونخليه يطيب على خاطرو. الروز كيتشرب ديك المرق، يعني كيجي وكطيب الخضرة وكلشي كيطيب في وقت واحد، وكيجي الروز ناشف. نوريها لكم قربت طيب دابا، بقى لها شي شوية. شو الروز ملي كيبغي يطيب كيدير واحد التقيبات شي وكينشف من الماء. غنخليه واحد شوية، اش غنقول لك، واحد 5 دقائق نخليه غيكون واجد. دابا صافي دازو دوك 5 دقائق، يعني الروز ديالي نشف مزيان تماما من الماء، مبقاش فيه داك المرق اللي كان فيه. دابا نمشيو نقدموه. دابا هذه هي البايله ديالي، غنقدمها فردية. كيجي الروز الحبة على خوتها، كيجي كلشي طايب وزوينه. هذه هي البايله ديالي، قدمتها فردية، كتجي على هذا الشكل غزاله ولذيذه، وكنتمنى تجربوها وتردوا عليا الخبار، وشكرا. واستودعكم الله الى فيديو قادم ان شاء الله.